كيفك يوسف ماما؟ منيح؟ لانك شاطر هلا بدي اعطيك lazy cake، بس ما تاكل منها هلا. نحتاج نروح انا وماما وزينة نجيب اشي على السريع ونيجي. okay يلا. ونيجي. okay استنانا، استنانا هينا جايين. يلا هيني هون، انا هيني هون بدي اشتغل هون شوي. okay خليك قاعد هون عندي، استناني، ما تاكل من ال lazy cake. okay okay. ماما انت هلا. لا استنى شوي، هي بس اخلص شغلي هون. استنى شوي ماما. 2 minutes later. انت 4 minutes. ماما شو دخلتوا؟ شطوري، برافو، ما اكلت. برافو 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 برافو. كول ماما حبيبي كول. 4 دقايق اعمل لك اياها. صبر.